لو الاهلي يقدر يبعد حكم عن مبارياته والزمالك يطلب ابعاد حكم ويتفاجئ بيه اول ماتش في الدوري، يبقى انا عندي سؤال: هو مين اللي بيختار الحكام في مصر؟ لجنه الحكام ولا النادي اللي صوته اعلى؟ استنى بقى، لان حكايه محمود وفا وامين عمر فيها تفصيله لازم تتقال. الاهلي سبق واعترض على محمود وفا وطلب ان هو ما يحكمش ليه تاني. تمام، اعتراضك حقك ومحدش يقدر يمنعك، لكن لو اعتراض الاهلي بيتاخد في الاعتبار يبقى لازم نفهم هل الزمالك لما بيعترض اعتراضه بيتاخد بنفس الطريقه؟ لان الزمالك طلب اكتر من مره ان امين عمر ما يحكمش له، واللي حصل ان امين عمر دخل يحكم من اول مباراه للزمالك في الدوري. وهنا انا مش بسال امين عمر هيظلم الزمالك ولا لا، ومش بقول محمود وفا حكم وحش، انا بسال سؤال بسيط واخطر: هل اعتراض الانديه بيأثر على اختيار الحكام ولا لا؟ لو لا يبقى تمام جدا، الاهلي يعترض والزمالك يعترض وفي الاخر لجنه الحكام تختار اللي هي شايفاه. لكن لو يبقى ليه اعتراض الاهلي يتسمع واعتراض الزمالك لا. يا جماعه خلونا نثبت على مبدأ واحد: مش معقول لما الاهلي يقول مش عايزين الحكم ده نقول حقه، ولما الزمالك يقول مش عايزين الحكم ده نقول له لا خليه يحكم. يا اما اعتراض الانديه ملوش لازمه، يا اما يبقى حق للجميع. وعشان كده انا مستني اشوف محمود وفا في ماتش الاهلي. لو ظهر يبقى الرساله واضحه: اللجنه هي اللي بتختار واعتراض النادي مجرد راي. لكن في المقابل عايزين نفهم ليه امين عمر يحكم اول ماتش للزمالك رغم طلب النادي ابعاده؟ يا جماعه الموضوع مش اهلي ولا زمالك، الموضوع هل لجنه الحكام هي اللي بتختار ولا اعتراضات الانديه هي اللي بتختار؟ لو اللجنه هي اللي بتختار احترمنا القرار، ولو الانديه هي اللي بتختار يبقى قولوا لنا عشان احنا كمان نعرف نلعب اللعبه دي. محمود وفا وامين عمر مش القضيه ان المبدا لازم يبقى واحد على الاهلي والزمالك وكل انديه مصر. تنساش تخبط لايك وفولو على الرايق. سلام.